مطالب نهار الوطني. انت مطالب بحاجه وحده، غيقول لك فينا هي العلاقه اللي صحه في هذه ولا كاع الاسئله اللي ممكن تحط لكم في الحاله ديال فاش كيعطيكم الحبل. طلعت لي الموجه هي هذه، هي هاد اللحظه اللي كتساوي 40 ملي سكوند، لحقات لي الموجه النقطه ام. انا كنسولك على شحال ديال الوقت تكون ام توقف. بالك ما خوتي عاطينا واحد الموجه في واحد الحبل كتبدا من واحد لا سورس اس وغادا متوجهه لواحد النقطه اللي هي ام. كما كتشوفوا اخوتي في التمرين قال من تنقولوا على 4 سنتيمتر راه كنهضروا على مقد ناقص طو اللي هو 0.04. اذا اي واحد كيبان لك كيتقن شي حاجه راه تقنها بساروت واحد اللي هو المعاوده. ديما تنقول لك تقاتل، راه 12 عام د القرايه كيحددها لكم البكالوريا ديالو. سلام خوتي دريس دوت كوم. فيديو جديد ان شاء الله، فيديو ديال الثانيه بكالوريا اللي ما شاء الله مع البارتي الثانيه من الدرس ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف. كنا في لابارتي نيميرو 1 درنا تقديم عام ديال الدرس، هضرنا فيها تعريف ديال لوند ميكانيك ولوند ميكانيك بروغريسيف، هضرنا فيه ايضا على لي دو تيب ديال لي زوند هما ترانسفيرسال ولونجيتيدينال، وهضرنا حتى على لي ميليو دو بروباغاسيون، وكنا ختمنا باخر حاجه واللي هي الخامس فقره اللي هضرنا فيها على لا فيتيس ديال واحد لوند، وختمنا لا فيديو ديالنا بامتحان جهوي ديال نورمال 2018 صحيناه كامل ولاحظنا بلي الدرس ديال الموجات كادو في الامتحان الوطني. من خلال البارتي نيميرو 1 نقدر نقول لك صافي راه ديطاينا الدرس ديالنا مزيان، ولكن كما قلت لكم في لابارتي الاولانيه ضروري في الثانيه بكالوريا لا تقول لي الدرس رانا فهمته مزيان هو تكثر ليا من التمارين والحالات ونخدم الحالات مختلفين، اسئله مختلفين. الا باغي فعلا تمشي للثانيه بكالوريا الوطني موجد مزيان كاع الحالات، حاول تنوع من التمارين وحاول تخدم بكاع الحالات الممكنه في اي درس. هادشي علاش زدنا البارتي الثانيه ان شاء الله من هذا الدرس هذا اللي غنتكلموا فيه على بعض الفقرات اللي كانوا بقاو لنا صغار بالنسبه للدرس اللي ما دويناش عليهم في لابارتي الاولانيه. ونفس الشيء غنصحوا واحد التمرين خاصني بهذه الفقره هذه. الفقره الاولى في هذه لابارتي هذه وهي لي لونغاسيون او الاستطاله، واحد الفقره بسيطه بزاف كتهضر لي على لي لونغاسيون ديال واحد البوين من الميليو دو بروباغاسيون بارابور على لي لونغاسيون ديال لا سورس. عرفتي فقره كما قلت لك بسيطه بزاف، غناخذوا ليها واحد الشكل باش نفهموها دغيا على مولانا. الوغ كيما قلنا باش نفهموا هذه القضيه ديال لي لونغاسيون، شنو هي لي لونغاسيون كيما قلت لكم وهي الاستطاله. غندرسوا الاستطاله يعني هو الارتفاع ديال الموجه ديالك بدءا في لا سورس يعني من المصدر ديالها من طلقات والعلاقه ديالها مع الاستطاله ديالها في واحد النقطه ام. هذه القضيه دايره سهله جدا اخوتي اننا نفهموها الا خدينا واحد المثال بسيط. غناخذوا مثلا واحد السياره، اذا تسمع معايا بكل اختصار نسوق واحد السؤال بسيط. السياره محركه منين؟ من لا سورس حنا سميناها مثلا مدينه الصفرو، غادا مثلا مدينه مثلا ديال مراكش غنرمزوا لها حنا مثلا بالنقطه ديالنا اللي هي ام. اول سؤال نسولك واش الارتفاع ايكغيك الارتفاع ديال السياره وهي محركه من الصفرو غادا لمراكش واش غيبقى يتغير؟ لا. علاش؟ السياره غادا من الصفرو لمراكش ما يبقى ينقص ليا الطول ديالها، ما غيبقى يتزاد ليا الطول ديالها، يعني غيبقى عندها نفس الارتفاع. هنا اش تنقولوا باختصار؟ تنقولوا ان ايكغيك ديالها ارتفاع حنايا كنرمزوا ليه مثلا بايكغيك في الموجات، ارتفاع ديالها ايكغيك في صفرو كيساوي الارتفاع ديالها ايكغيك فين؟ في مراكش. واخا حنا غادي نفترضوا غا كمثال ان مثلا المده باش تضرب لي السياره من صفرو لمراكش مثلا هي ساعه. الا درناها مثلا تحركت مثلا مع 10، الا تحركت مع 10 من صفرو مع شحال تلحق لمراكش؟ تلحق مع 11. الا تحركت مثلا مع 9 غتلحق مع 10، تحركت مع 2 غتلحق مثلا مع 3. حنا كنرمزوا مثلا لا سورس مثلا اس بان مثلا واحد اللحظه تي فهي الا تحركت مثلا مع 9. شنو كنديروا بالنسبه للحظه ديالها في مراكش؟ كنديروا ديك 9 وكنزيدوا عليها المده اللي غادا تاخذ ديال الموجه من ايكغيك اس لايكغيك ام، يعني غناخذوا نيت ديك 9 ولكن نزيدوا عليها طو. شنو هو طو؟ هو التاخر الزمني، شحال ديال الوقت غتضرب لك الموجه باش تنتقل من ايكغيك اس او من لو بوين ديال لا سورس توصل لك لو بوين ام. وهذه هي العلاقه ديال لي لونغاسيون، ولكن فاش كتبدا تكتبها بدلاله الايكغيك اس وكدير فهاد الجهه ديال ايكغيك ام. ارى ليا دابا العكس ورد معايا البال مزيان. الا خدينا دابا عاوتاني نفس القضيه، ايكغيك ديالها ملي غادا توصل لمراكش غتساوي ايكغيك ديالها ملي غادا تكون في صفرو. ولكن الا دابا قلت لك وصلت لمراكش مع 3 قلنا شحال كتاخذ المده ديال السافره؟ ساعه واحده. الا وصلت مع 3 راه تحركات مع 2، وصلت مع 5 راه تحركات مع 4. يعني هنا الا درت مثلا وصلت مثلا مع 3 لمراكش ففي الصفرو بغيت نعرفها معايش تحركات راه غندير معايش الحاجات غنقسم منها المده ديال الرحله اللي كنسميو حنا طو بالتاخر الزمني. وباختصار هذا الامتحان الوطني نتوما مطالبين باختيار وحده في هاد العلاقات اللي صحاح. غنبقاو نتصادفوا بزاف مع هاد لا غولاسيون ديال لي لونغاسيون سوا في الفروض سوا في الامتحانات الوطنيه ديما غنبقاو نلقاوها. دريس اختصر لينا وقول لي انا باش مطالب نهار الوطني انت مطالب بحاجه وحده، غيقول لك فينا هي العلاقه اللي صحه في هذه ولا في واحده اخرى ولا في واحده اخرى. كما كيبان لكم قدامكم في هذه الوطنيات هادو اللي هنا كتكون عندك في الفرد، وكما قلت لكم كيطلب منكم فقط تجبد هاد جوج علاقات هادو. وانا درت لكم هاد اللعيبه ديال الصفر ومراكش واحد الساروت ما عمرها تنسالك من دابا حتى النهار الوطني. غترسم في الورقه بحال هاد اللعيبه ديال الصفر ومراكش وغادي تعرف فين هو الجواب اللي صحيح. اذا نقلوا هاد اللعيبه هادي
اذا هادشي اللي كعندنا اخوتي بالنسبه لاخر فقره من الدرس ديال لي زوند كما قلت لكم اللي هي لا ريلاسيون اونتر ليلونغاسيون دان بوين دي ميليو دو بروباغاسيون اي ليلونغاسيون لا سورس. راه دابا قبل ما نختموا الدرس ديالنا نقولك صافي طرقتي مع الموجات الدرس الاولاني. 3 النقاط في الوطني ولات عندك في الجيب، خصك تخدم واحد الحاله كنبريباريو. عقل معايا مزيان، كنبريباريو الحبل على وديت الفروض. تلاميذ اللي داروا هذا الدرس هذا في القسم ولا اللي عاد غيديروا هذا الدرس هذا غيلاحظ بلي الاستاذ في القسم كيركز لكم بزاف على الحاله ديال الحبل. الدرس الاولاني من المهم جدا درب على كاع الاسئله ديال الحبل. داكشي علاش نزلنا واحد الفقره هنا. هذه الفقره هذه خصوصا بالنسبه للفروض، بزاف الاسئله في الفرد الاولاني كيعتمدوا لكم على الحبل وكيعطيكم تمرين خاص بالحبل. اذا نبداو على مولانا مع الفقره الاخيره في الدرس ديالنا. كما قلنا غندربوا فقط على الاسئله ديال الحبل كيفاش نتعاملوا معها، ومن وراها مباشره غنخدموا واحد الفرد خاص بالحاله ديال الحبل. الا فهمتي هذا الفرد هذا في الحاله ديال الحبل فيه كاع الاسئله ديال الحبل كون اكيد بانه نهار الفرد غتطرطق ان شاء الله النقطه. اذا نبداو على مولانا مع الحاله ديال الحبل. على مولانا alors كما قلنا اخوتي اخر فقره في الدرس هذا غناخذوا فيهم دي كيسيون سور لو كا دو لا كور. غناخذوا فيهم مجموعه الاسئله اولا كاع الاسئله اللي ممكن تحط لكم في الحاله ديال فاش كيعطيكم الحبل. الحاله ديال الحبل كما قلت لكم اخوتي ضروري تركز عليها بزاف خصوصا بالنسبه للفرد. اغلب الاسئله في الفرد كما كيبان لكم في الدفتر ديال لو كور كيركز لكم على الحاله ديال الحبل. داكشي علاش خصنا اخوتي هذه الفقره هذه باش نتكلموا على كاع الاسئله الخاصين بالحاله ديال الحبل، ومن وراها مباشره غادي نخدموا واحد الفرد خاص بالحاله ديال الحبل. واول سؤال عندنا هو السؤال ديال لو غوطار او التاخر الزمني. الا بغيت تحسب واحد التاخر الزمني ديال واحد النقطه بالنسبه لواحد النقطه اخرى، ولا مثلا ديال لا سورس بالنسبه لواحد النقطه ام. مثلا عندك مثلا واحد الجسم في الحاله الاولى كانت عندي الموجه هنا في اس، في واحد اللحظه تي وصلت لي الموجه لنقطه ام، وبغيت نحسب التاخر الزمني شحال ديال الوقت غتاخذ ديال الموجه باش تضرب من لا سورس حتى النقطه ام. سامبلومون غنخدموا فقط بالعلاقه ديال السرعه في كتساوي دي سور دلتا تي. غندخلها في المثلثات اللي كنت وريتكم في لابارتي نيميرو 1. كاينه عندي من هنا كاينه في، من الفوق كاينه دي، ومن اللي كاينه دلتا تي. ولا بغيت نحسب التاخر الزمني ديال اس بالنسبه لام اللي هو دلتا تي، فتو سامبلومون كنشد المسافه ما بين دوك جوج نقاط ونقسمها على السرعه في. يعني في اي تمرين ولا في اي فرد ولا في اي وطني طلب لك التاخر الزمني ديال واحد النقطه بالنسبه لواحد النقطه اخرى كتشد المسافه الفاصله بيناتهم وكتقسمها على السرعه، وهذه العلاقه رقم 1. اذا هذه هي العلاقه الاولى كما قلنا. بغينا نحسبوا لو روتار مثلا ما بين واحد النقطه اس وواحد النقطه ام كنشد المسافه اس ام وكنقسمها على السرعه في. ندوز للسؤال الثاني اللي هو لا ديغي دو لا بيرتورباسيون، وهذه من المهم جدا انك تفهمها. شحال هي المده اللي كتاخذ ديك الموجه باش تمر من واحد النقطه ام؟ كيفاش؟ لاحظ معايا بكل بساطه. تخيل معايا مثلا هنا واحد النقطه ام كاينه في هذه البوزيسيون هنا، هذه واحد النقطه ام، وانا كريت واحد الموجه ديالي. الموجه ديالي جايه من توصل عند ام. غنطلق كرونو 1 2 3 4 5 شحال ديال الوقت باش مرات لي الموجه من نقطه ام؟ غنقول ليه 4 ديال لو سكوند، 4 ديال الثواني باش تمر لي الموجه ديالي من نقطه ام. وهذه القضيه هذه كنسميوها بلا ديغي دو لا بيرتورباسيون، ولا تيقول لي في السؤال بشكل مباشر بوندون كيل ديغي لو بوين ان بيرتوربي، يعني شحال ديال الوقت باش كيوقع لي التشويه لواحد النقطه ام. والقاعده بكل اختصار كتكون عندي مثلا واحد الموجه، بيان سور كيكون عندي انا واحد طول ديال الموجه كنسميو بلا لونغور دو لوند اللي هو هذه المسافه من هنا لهنا. الا تخيلنا هذه مثلا نقطه ا وهذه مثلا نقطه مثلا بي، فلا بغيت نحسب المده ديال التشويه بيان لا ديغي دو لا بيرتورباسيون فغادي ناخذ فقط هذه المسافه ا بي وغادي نقسمها على السرعه ديال الموجه في. اذا كتبوا هذا الشيء هذا كلمه قلنا كنسميوه بوندون كيل ديغي لو بوين ان بيرتوربي، وبيان كنسميوه لا ديغي دو باساج دو لا بيرتورباسيون، المده اللي غادي يمر ليا من التشويه من واحد النقطه ام. كلمه قلت لكم القاعده بكل بساطه نرمزوا لي حنا اخوتي مثلا بطو، فالعلاقه ديال طو اش كتساوي طول ديال الموجه. في هذه الحاله شنو هو طول الموجه؟ هو ا بي تنقسموا على السرعه ديال الموجه في، وبهذا نكون حسبت لا ديغي دو لا بيرتورباسيون يعني المده اللي غادي تاخذ ديال الموجه باش تمر ليا من واحد النقطه ام. بقاونا جوج ديال الاسئله فقط اللي خصنا نركزوا عليهم حتى هما. السؤال الاولاني اللي باقي هو كيسولكم على اللحظه ديال توقف واحد النقطه. كيفاش توقف واحد النقطه؟ تخيل معايا مثلا واحد الموجه وصلت لي مثلا واحد النقطه ام هنا خلال واحد المده مثلا تي كتساوي 40 ملي سكوند، فهو كيسولني شحال د الوقت باش توقف لي النقطه ام عن الحركه. بيان سور كنكون حنا خوتي طلقنا الموجه من المنبع اس. هنا القاعده بكل بساطه تقول لي الا سولني على شحال ديال الوقت باش توقف النقطه ام على الحركه، ولا شحال ديال الوقت داز مور ما طلقنا الموجه عاد توقفات ام على الحركه، ماشي وصلت لي الموجه دابا تكون وصلت لي الموجه هي هذه اللحظه تي كتساوي 40 ملي سكوند لحقات لي الموجه النقطه ام. انا كنسولك على شحال ديال الوقت تكون ام توقفات، يعني دازت من الموجه تكون الام تهزات وهبطات رجعت البوزيسيون ديال الاولاني فاتها الموجه. هنا كما قلت لكم كيجيكم السؤال بصيغه واحده تيقول لكم ا كيل انستون ساريت لو بوين ام. سهله. اول حاجه غادي نسميوها نرمزوا لها مثلا بالتي ام لحظه توقف الموجه ام عن الحركه. اش كيساوي شحال ديال الوقت باش تلحق لي الموجه النقطه ام، يعني غنرمزوا ليه بالتي شحال ديال الوقت باش لحقات لي الموجه الام هو اللحظه تي كتساوي 40 ملي سكوند. اش كنزيد عليها واحد الحاجه مهمه اللي عاد دابا درتها معاكم اللي هي مده ديال التشويه، يعني شحال ديال الوقت باش لحقات لي الموجه ديالي النقطه ام، وغنزيد عليها لا ديغي دو لا بيرتورباسيون كنا رمزنا ليه بطو. وهذه القضيه هذه كتسمى بالمده اللازمه لتوقف النقطه ام عن الحركه. كنشد شحال ديال الوقت باش لحقات لي الموجه النقطه ام، كنزيد عليها شحال ديال الوقت باش مرات لي الموجه من ديك النقطه ام اللي كنسميوها بلا ديغي دو لا بيرتورباسيون او مده ديال التشويه. كتبوا هذه المعلومه هذه
اذا كما كنا شرحنا اخوتي قلنا بانه باش توقف لك واحد النقطه ام عن الحركه فكنسميوها بالتفتحه. قلنا لا دوري تفتحه نيسيسير بور كو لو بيرتورباسيون ديباس لو بوين ام، فرمزنا لي بالتفتحه اش غيساوي لي؟ غيساوي لي تي شحال ديال الوقت باش تلحق اصلا الموجه النقطه ام، كنزيد عليها طو اللي هي لا دوري دو لا بيرتورباسيون. بهذا نكون عرفت شحال ديال الوقت باش توقفات لي النقطه ام عن الحركه. اذا نختموا باخر سؤال في لا كورد اللي هو لا ريبريزونطاسيون، ولا فاش يقول لي ديزيني لا كورد في واحد اللحظه ام، ناخذوا لها حتى هي واحد الملخص ديالها على مولانا. Alors بالنسبه لاخر سؤال كما قلنا اختي في لا كورد فهو ما يسمى بريبريزونتي او بيان ديزيني لاسبيكت دو لا كورد في واحد لانستون معين. والسؤال بكل اختصار هو انه كيطلب منك انك تمثل ليه لا كورد او الشكل ديال الموجه في واحد اللحظه اللي كيكون هو محددها لك، والطريقه بسيطه بزاف، هما جوج ديال المراحل فقط اللي خاصك تتبع. اول حاجه خاصك تعرف الموجه شحال هي ضاربه، شنو هي المسافه اللي ضاربه، لانك باش ترسمها خاصك تعرفها شحال ضاربه، ومن وراها كتبدا تمثل الموجه. غيعقل على هذه المعلومه مزيان. فاش كندويو ديما على المسافه اللي ضاربه الموجه راه ديما كنهضروا على المقدمه ديال الموجه، ديما كندويو على هذه المقدمه ديال الموجه. على ملي كنا مثلا كنبغيو نحسبوا مثلا السرعه ديال الموجه مثلا في هذه اللحظه هذه فكنشدوا المسافه اس ام، يعني من اس من لا سورس حتى المقدمه الموجه كنسميوه لو دوبي. اذا كنحسب شحال ديال المسافه ضاربه الموجه وكنبدا نتلا المقدمه. السؤال هاد الطلعه وهاد النزله كتكون على حسب داك الشكل اللي هو عطانا. بيان سور هادشي اخوتي غنفهموه مزيان في الامتحان. تخيل معايا مثلا الموجه كان مثلا الشكل ديالها داير ليا هكا، فغنعرف بانني باش نمثلها خصني شحال؟ خصني جوج ديال التدريجات. انا مشيت درت المرحله رقم 1 وهي كالكولي لا ديستانس دي اللي قاط عندنا الموجه خلال ديك اللحظه المعينه. عاد كنجي من وراها كنبقى ندير الرسم ديالي. فملي غنبغي نبدل هاد الموجه مثلا لقيتها انا مثلا ضاربه ليا مثلا غير 3 مثلا ديال السنتيمتر، فغنقول لنا مثلا اس لا سورس 0 1 2 3. ملي غنبغي نمثلها كما قلت لكم الا لقيتي انت مثلا ضاربه لك مثلا 3 سنتيمتر فكي غدير تمثلها؟ واش غتمثلها هكا ولا غتجيب هذه في النص ولا غادي ترجع هنا مارشاريان؟ كما قلت ملي كندويو على المسافه اللي ضاربه واحد الموجه فكندويو بالضبط على المقدمه ديال الموجه اللي ضاربه ديك المسافه. انت مثلا لقيتها ضاربه 3 سنتيمتر فهنا كندويو على المقدمه ديال الموجه هي اللي ضاربه ديك المسافه ديال 3 سنتيمتر. يعني ملي غنبغي نمثلها غناخذ من 3 وغنطلع بنفس القياس، غنطلع بالتدريجه وغنزل اخوتي بتدريجه غيجيني الشكل ديال الموجه ديالي هكايا. كنتمنى اخوتي القضيه تكون واضحه، ولكن اسمع ليا مزيان. بالنسبه لهاد الاسئله ديال لاكورد كاملين غادي تفهموا مزيان ملي غادي يطبق في واحد الامتحان وواحد الفرد خاص بهاد لاكورد هذا. غناخذ واحد التمرين شامل لاكورد غيبان لك من خلال هذا التمرين هذا صافي طرقتي مع الموجات. تمرين واحد وختمتي الموجات. التمرين كالعاده اخوتي تلقاو في اليان ديال لا ديسكريبسيون لتحت، وكالعاده اخوتي هو يبان قدامكم في ليكرون. على مولانا مع التمرين ديالنا. اذا نبداو مع التمرين ديالنا. كما قلنا اخوتي التمرين راه غتلقاو في اللين ديال لا ديسكريبسيون لتحت. كما كيبان لكم اخوتي قدامكم التمرين ديالنا. فالتمرين كما كيبان لكم اخوتي عاطينا واحد الموجه في واحد الحبل كتبدا من واحد لا سورس اس وغادا متوجهه لواحد النقطه اللي هي كما كتشوفوا اخوتي في التمرين قال لنا لا فيغور سي دوسو ريبريزونت لا بروباغاسيون دي نوند لو لونغ دين كورد. الشكل اسفله يمثل انتشار واحد الموجه على الحبل. il représente l'aspect de la courbe à l'instant t égale 40 millisecondes sachant que la déformation commence à partir d'une source à l'instant t 0 égale 0. اذا كما كيبان لكم اخوتي قدامكم ثاني في السبوره عندنا هنا واحد الموجه كتنتقل من واحد الحبل. هادشي اللي قال لنا بان الموجه كتبدا لنا من اس في اللحظه تي 0 كتساوي 0، وهذا الشكل ديال الموجه حنا مثلينه في اللحظه تي كتساوي بالضبط 40 ملي سكوند. وهذه معلومه مهمه بزاف. يعني الا جيت نفهم انا وياك الموجه حنا طلقناها من المنبع اس، بدات من اس وتما تغادا ليا حتى للنقطه ام. دابا السؤال شحال ديال الوقت باش ضربات ليا الموجه ديالي من نقطه اس للنقطه ام؟ هو 40 ملي سكوند. اذا نبداو على مولانا مع الاسئله. السؤال رقم 1 اخوتي عندنا كما كيبان لكم قدامكم قال لك ديفينير اون نوند ميكانيك بروغريسيف. في لا بارتي نيميرو 1 كنا عطينا جوج ديال الحوايج. كنا درنا لا ديفينيسيون دو لوند ميكانيك سي لو فينومين دو بروباغاسيون دي بيرتورباسيون دون ان ميليو ماتيريال الاستيك سون ترونسبور دون لا ماتيير كي فورم سو ميليو. هذا التعريف ديال الموجه الميكانيكيه بصفه عامه. قلت لكم خوتي الا مشيتي للفرد ولقيتي لا ديفينيسيون دو لوند ميكانيك بروغريسيف راه كنا قلنا ايت اون سكسيسيون كونتينيو دي سينو ميكانيك ريزولتون دي بيرتورباسيون انتروتينيي اي كونتينيي دو لا سورس دوند. سوا لا ديفينيسيون دو لوند ميكانيك او بيان لوند ميكانيك بروغريسيف راه ضروري تمشي للامتحان الوطني حافظه جوج تعريف هذو. اذا بعدا نسبقوا على التعريف ديال لوند ميكانيك عاد نكملوا الاسئله ديالنا. Alors كما قلنا اختي بالنسبه للتعريف قلنا onde mécanique progressive est une succession continue des signaux mécaniques résultant des perturbations entretenues et continues de la source d'onde. هذا كان تعريف ديال الموجه الميكانيكيه المتواليه. دابا عاد نبداو الاسئله ديالنا. السؤال رقم 2 قال كاين لا ناتور دو لوند، النوع ديال الموجه ديالك. هنا كما قلت لكم اخوتي الموجات كينقسموا لجوج، كاين موجات لونجيتيدينال وكاين موجات ترانسفيرسال. كنت قلت لكم اخوتي على لونجيتيدينال تيكون لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون باراليل افيك لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. وقلت لكم تبقاو عاقلين عليهم هما جوج، هما الغوسور والسونور.
الصوت والنابض. اي موجه صوت اي موجه نابض مباشره راها لونجيتيدينال. وكاين النوع الثاني ديال الموجات اللي هما الموجات ترانسفيرسال. كنا قلنا لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون بيربونديكولير على ديريكسيون دو بروباغاسيون. هادشي اللي درنا في الفقره الاولانيه. غتلقاو الملخص اخوتي في اللين ديال لا ديسكريبسيون تحت. وقلنا ترانسفيرسال هما جوج ديما بقى عاقل عليهم. اي موجه سور لا سيرفاس دو لو راها ترانسفيرسال، والنوع الثاني اللي ترانسفيرسال هما الموجات ديال لاكور. حنا عندنا هنا واحد لاكور. اي موجه في الحبل بلا ما نفكر جوج مرات، سواء الحبل سواء سطح الماء، ديما راها موجه مستعرضه ترانسفيرسال. واخا انا جاوبت على نص ديال السؤال، قال لي كاين لا ناتيغ دو لوند، يعني حدد لي النوع ديالها. وهاد الفقره ديال نفس السؤال سولني على الحاجه الثانيه كنت كنوصيكم عليها ديما، قال لك كاين لي سا ديمونسيون. وهذه هي الفقره اللي قسمت لكم الموجه على ثلاثه. قلت لكم كاين نوع ديال الموجات اني ديمونسيونيل، كاين نوع ديال الموجات بيني ديمونسيونيل، كاين نوع ديال الموجات بري ديمونسيونيل. هادشي شرحناه مزيان في لابارتي نيميرو 1. قلت لكم اني ديمونسيونيل كتنتشر في ان سول ديريكسيون، كتنتشر في اتجاه واحد بحال لا كورد وبحال الغوسور. كاين بي ديمونسيونيل كتنتشر في لو بلان بحال مثلا لوند سور لا سيرفاس دو لو. وكاين تري ديمونسيونيل كتنتقل دون ليسباس دون ليسباس بحال لو سونور بحال الصوت. اذا كيما قلت لكم عاود معايا، اني ديمونسيونيل هي لا كور و لو غوسور. الحبل والنابض بلا ما نفكر جوج مرات راها مباشره اني. تانا اخوتي ما طلبش ليا لا جيستيفيكاسيون، تانا ما غاديش ندير التحليل. شوف السؤال اخوتي رقم 3، قال ديتيرميني ا لانستون تي لي بوين كي سو ديريجرون فير لو با انسي كو سو ديريجرون فير لو. قال لك حدد لي في هذه اللحظه تي اللي حنا ممثلين فيها الحبل ديالنا النقاط كي سو ديريج فير لو با اللي غتنزل نحو الاسفل، والنقاط اللي غتصعد نحو الاعلى. باش تفهم هذه القضيه هذه سهله بزاف. تخيل معايا واحد الموجه مثلا جايه، غنمثلها مثلا انا باليد ديالي، مثلا واحد الموجه مثلا جايه على شكل مثلا اليد ديالي. ها هي الموجه جايه من غيوصل هذا النص ديالها الاولاني، الا كانت شي نقطه في هذا النص الاولاني شاش كيوقع لها؟ كتطلع الفوق. علاش؟ لان جات في مقدمه الموجه. اي نقطه جات في المقدمه الموجه مباشره غادي تطلع لفوق، واي نقطه غتكون فاتته الموجه غتبقى تنزل، غتبدا تنزل لتحت. اذا النقاط اللي كيجيو في المقدمه الموجه بحالاش؟ بحال مثلا النقاط اللي جاو كلهم في القطعه بي ام، مادام جاو هما في المقدمه الموجه، في المقدمه يعني يلا غيبداو يطلعوا الفوق، كاملين غيبقاو يطلعوا ليا الفوق. وهاد النقاط اللي جاو في القطعه في السيغمون ا بي غيبداو ينزلوا ليا لتحت كاملين. داكشي اش قال لي هو لي بوين، يعني كاين بزاف ديال لي بوين. اذا غنكتب ليه لي بوين كي ابارتيان او سيغمون، النقاط التي تنتمي الى القطعه ا بي سو dirigeront vers le bas كتنزل نحو الاسفل. par contre les points qui appartiennent au segment BM se dirigeront vers le haut. اذا كتبوا هاد لا ريبونس هدايا. اذا هادشي كيعندنا اختي بالنسبه لا ريبونس ديالنا كيما قلنا لي بوين كي ابارتيان او سيغمون ا بي سو ديريجرون فير لو با غينزلوا ليا نحو الاسفل. باغ كونطخ لي بوين كي ابارتيان او سيغمون بي ام سو ديريجرون فير لو، يعني ديال السيغمون ا بي ديريجرون فير لو با، السيغمون بي ام ديريجرون فير لو. اذا نمر اختي السؤال رقم 4. وفي السؤال اختي رقم 4 قال لنا كالكولي في لا سيليريتي دو لا بروباغاسيون دو لوند لو لونغ دو لا كور. قال لي حسب لي، قال لك في هذه اللحظه هذه اللي حنا مثلا مثلين فيها الموجه ديالنا السرعه ديالها لا سيليريتي وبيان لا فيتاس. لا فيتاس كلمه درنا من الاول ديال الدرس، قلنا باش تحسب السرعه ماشي غير الموجه ديال اي جسم في هذا الكون، كتشد المسافه اللي يقطع داك الجسم كتقسمها على المده الزمنيه باش تقطع ديك المسافه. اذا بغيت نحسب انايا السرعه او لا سيليريتي كنقولوا تو سامبلومون في كتساوي شي مسافه قاطعها ليا هاد الموجه ديالي هنايا كما كيبان لينا هنا قدامنا اخوتي، قاطعه المسافه اس ام. راه وصيتك وعاود توصيتك كما تنقول لك راه ضاربه خلال هاد اللحظه تي كتساوي 40 ملي سكوند. راه ما كندويش على الوسط ديالها ولا الطرف ديال البدايه ديالها، لا كندوي على الطرف الاخير ديالها كنسميوه لو ديبي دو لوند، مقدمه الموجه. اذا الا جيت نقول لك شنو هي المسافه اللي قاطعه هذه الموجه، قاطعه من اس لام، ها هي اس ام. تو سامبلومون غنقسم على المده الزمنيه باش ضربات هذه المسافه اس ام اللي هي المده شنو؟ المده تي. كاين اسئله غنرمزوا لها بالتي ناقص تي زيرو، سوا دير على شكل تي ناقص تي زيرو ولا تمثلها فقط بداي، لان تي زيرو اصلا كتساوي غير زيرو. اذا نديروا واحد لابليكاسيون نيميريك غنكتب ليه في كتساوي شنو هي المسافه اس ام. هذا راه غادي عندنا كل تدريجه فيها 1 سنتيمتر. اذا اس ام شحال فيها 16، ولكن 16 شنو؟ الوحده سنتيمتر. كالعاده كنعرفوا انهم لي ديستونس هنايا كنعرفوا باش خصو يكون نورمالمون بالمتر. وكنت درنا في الاول في لابارتي نيميرو 1 قلت لكم اخوتي باش تحولوا اي حاجه من السنتيمتر للمتر كضربها في 10 على بويسونس موان 2. نقسموها دابا على المده تي، عندي المده تي كتساوي 40 ملي سكوند. عاوتاني في لابارتي نيميرو 1 قلت لكم الميلي اي حاجه لديك الحاجه، المليمتر للمتر، الميلي سكوند للسكوند، الميلي جرام للجرام، ديما كلهم كتضربهم في 10 اس ناقص. بيان سور اختي بالاله الحاسبه ديالي غتعطيني شحال؟ غتعطيني 4. وهنا ارى لي في الفيزياء اي تعبير في الفيزياء بدون وحده فهو بدون اي معنى. قلت مثلا لصاحبي شريت جوج ديال لاستيك، جوج شنو؟ جوج سنتيمتر، جوج مليمتر، جوج متر، ضروري خصني الوحده. فاي تعبير في الفيزياء بدون وحده هو بدون معنى. الوحده ديال السرعه هي المتر بار سكوند، لان هذا الفوقاني انا اصلا حولته المتر وهذا التحتاني حولته للسكوند. بهذا نكون جاوبت على السؤال رقم 4. ونمروا للسؤال رقم 5. والسؤال رقم 5 اللي تيقول لنا à quel instant s'arrête le point M position des débits de la
بروباغاسيون. ديك اين لحظه غتوقف لي النقطه ام انايا على الحركه. وهذه اخوتي كنا ديجا درتها معكم قبيله في هذا الملخص هنايا. قلت لكم الا قال لكم شي لحظه حسب ليا لانستون تي فتحه داغيت لو بوين ام، كتشد ديك اللحظه تي فتحه لا بغيت تحسبها كدير تي زائد طو. شنو هي التي؟ هي شحال ديال الوقت باش لحقات الموجه اصلا لديك النقطه ام. كنزيد على شنو؟ طو اللي هو لا ديغي دو لا بيرتورباسيون. وباش تحسب لا ديغي دو لا بيرتورباسيون خصك فقط طول الموجه مقسومه على السرعه ديالها. اذا انايا باش نحسب المده باش توقف لي هذه النقطه ام على الحركه غنشد شحال ديال الوقت باش لحقات لي اصلا الموجه من اس لام، واللي هو ديجا تيكون عاطي لي في التمرين شحال هنا باش ضربات 40 ملي سكوند. شنو خصني نزيد عليها؟ خصني نزيد عليها مده تشويه لا ديغي دو لا بيرتورباسيون. وباش كنحسب لا ديغي دو لا بيرتورباسيون غنشد الطول ديال الموجه اللي هو في هذه الحاله ام غنقسموه على السرعه ديالها، وهذه بهذه الطريقه نكون عرفت شحال ديال الوقت باش تكون النقطه ام توقفات عليه الحركه. اذا اخوتي نخوي السبوره باش نقدروا نقلوا هذا المثال هذا ديال السؤال 5 والسؤال 6 والسؤال 7 على مولانا. اذا كما قلنا اخوتي غناخذوا باننا بغينا نحسبوا لانستون تي فتحه داغي دي بوين ان. اول حاجه غادي ندير هي التي لانستون داريف دو لوند او بوين ان اللي ديجا ما عاطينا ليه في التمرين هي 40 ملي سكوند. غنزيد عليها طو شنو هو لا ديغي دو لا بيرتورباسيون مده ديال التشويه. اذا اول حاجه خصني نحسبوها هي طو لا ديغي دو لا بيرتورباسيون. غنقول لي اون سي كو نعلم ان في كتساوي الا بغيت نحسب انا مده ديال التشويه كيما كنت درت معكم اخوتي هنا في الملخص. انا حاولت نعاود نجمع لكم داك الملخص مره اخرى. الا بغيت تحسب مده التشويه كتشد فقط لا لونغور دو لوند طول ديال الموجه كتقسمها على السرعه في. اذا طول الموجه هو اب من مقدمه الموجه للطرف الاخير ديالها. اذا انا بغيت نحسب هنايا التعويض ديالي فغنعوض الفوق شنو؟ طول الموجه عندي في هذه الحاله طول الموجه سميتو ا ام انايا غنقسمو على طو اللي انا سير نقلب عليه. كالعاده اخوتي نخدم المثلثات ولا بلا ما ندير المثلثات اللي كنا كنديرو ديما. كاينه من هنا كاينه في الفوق كاينه ا ام ولتحت من الهي كاينه طو. الا بغيتي طو غدير ا ام على السرعه في وغتجي هنا غتخرج لك طو هي ا ام على السرعه في. اذا نعوض التعويض عددي بالنسبه ل ا ام. هنا عندي كيبان لكم هنا طول الموجه ها 1 سنتيم ها 2 سنتيم ها 3 سنتيم. الا بغيت نعرف انا شحال طول الموجه ا ام فهو 3 سنتيم، ولكن كما تنقولوا سنتيم خصني نحولوا ب 10 اس ناقص 2 باش نحولوا الوحده العالميه واللي هي المتر. نقسموا على السرعه اللي خرجت لنا قبيله 4 غتخرج لي طو 0.00075. ولكن هنايا مادام حولت هذا للمتر وهذا الوحده العالميه المتر بار سكوند فالطو حتى هي تخرج لي بالوحده العالميه واللي هي السكوند. ولكن ما يمكنش نجمع هذا السكوند مع هذا بالميلي سكوند، يعني يستحسن انني نحول هذا لميلي سكوند. وهنايا كنت قلت لكم ديك المره الميلي اي حاجه لديك الحاجه كنضربوا في 10 لا بويسونس موان 3 10 اس ناقص 3. واذا بغيت العكس بغيت نحول دابا من شي حاجه الميلي ديال ديك الحاجه غنضرب في العكس غنضرب في 10 اس 3. مثلا بغيت نحول من ميلي سكوند السكوند راه كنعرفوا كنا 10 اس ناقص 3. واذا بغيت ندير العكس يعني بغيت نحول من السكوند للميلي سكوند غنضربها في 10 اس 3. وملي غنضرب هذه في 10 اس 3 تبقى لي طو كتساوي 7.5 ملي سكوند. وبهذا نكون حسبت طو. بيان سور غادي نوض غنزيد على التي باش نلقى التي فتحه ديالي. فغنقول التي فتحه هي التي المده ديال وصول الموجه لو بوين ان اللي هي 40 ملي سكوند زائد 7.5 ملي سكوند. غتبقى لي ديك الساعه لانستون داري دي بوين ام و موفمون 47.5 ملي سكوند. كالعاده اخوتي من المهم جدا ركزوا على الوحدات لان كنقول لكم ديما اي تعبير فيزيائي بدون وحده فهو بدون اي معنى. نمروا للسؤال رقم 6. وفي السؤال رقم 6 قال لنا représenter graphiquement l'aspect de la courbe à l'instant t كتساوي 10 ملي سكوند. قال لي مثل شكل الموجه اثناء اللحظه تي فتحه كتساوي 10 ملي سكوند. هنا اخوتي بالمناسبه مادام هما في السؤال 6 سموها لي تي فتحه يعني يستحسن انا نبدل الرمز ندير مثلا هنا تي ام ولا تي فتحه ام ولا تي سكوند ماشي مشكل. المهم ناخذ شي رمز مختلف في الرمز ديال السؤال 6. وهنا باش تمثل الموجه في واحد اللحظه غادي تفكروا معايا اخوتي هي القضيه ديال باش كنمثلوا شكل الموجه في واحد اللحظه معينه. هو قال لي مثل الموجه اثناء اللحظه تي فتحه كتساوي 10 ملي سكوند. انا غنتفكر باش كنمثلوا الموجه كنمشيو في الاول كنحسبوا لا ديستونس باركوري بار لوند ا لانستون تي وعاد من بعد ذلك كنرسموا. يعني باش انا نقدر نرسم شكل الموجه في واحد اللحظه اول سؤال نسول راسي شنو هي المسافه اللي ضاربه الموجه خلال ديك اللحظه. وهنايا غادي نكتب ليه لا ديستونس باركوري بار لا كورد ا لانستون تي تي فتحه كتساوي 10 ملي سكوند اي وغناخذوا هنا الدي غنكتبوا كالعاده العلاقه في اش كتساوي المسافه اللي ضربات. حنا غنرمزوا ديك المسافه مثلا بالدي على المده اللي هما رامزين لها تي فتحه. كالعاده اخوتي كنجيبوا داك المثلث اللي كينفعنا باش نعرفوا العلاقات. كندير ديما شكون كاين عندي في هذه الجهه هذه كاينه في شكون كاين الفوق كاينه الدي شكون كاينه من اللي كاينه تي فتحه. علاش نقلبوا حنا هنا مثلا كنقلبوا هذه المره على الدي. شنو هي الدي؟ هي في تي فتحه. اذا نكتب لي هنا الدي هي في تي فتحه. غنعوض كل شيء نعوض في ب 4 متر بار سكوند. نعوض هذه غا هي خصني نعوضها بالوحده العالميه. عندي 10 ملي سكوند كالعاده غنضربها في 10 اس ناقص 3 باش نحولها للسكوند. وديك الساعه غتخرج لي دي انا بالوحده العالميه والوحده العالميه ديال دي هي المتر. غتبقى لي هي 0.04 متر.
هنا ما يمكنليش نمثلها في هذه المسطره ديالي هنا، لان هذه المسطره هذه باش بالسنتيمتر. عاوتاني نفس هذه القضيه اللي درت معاك قبيله، الا بغيتي تحول ميلي سكوند قلنا للسكوند كنضرب في 10 أس ناقص 3 والعكس كضرب في 10 أس 3. كذلك كنت درت معكم في لابارتي نيميرو 1 بانه الا بغيتي تحول شي حاجه من السنتيمتر للمتر كضرب في 10 أس ناقص 2، ولا بغيتي تمشي بالعكس غضرب في 10 أس 2. اذا انا الا بغيت نحول هذه للسنتيمتر غندير ليه يدي غنضربها في 10 أس 2. 10 أس 2 غتحرك لي الفاصله جوج مرات غتولي هي 4 سنتيمتر، وبهذا حسبت المسافه. ولكن هو ما قالش يسير حسب المسافه، هو قال لي غوبريزونتي ماتشيل. ولكن كما قلت لكم في الاول اخوتي راه باش تمثل خاصك في الاول تحسب ضروري المسافه. غنجي نمثل انا مثلا هنايا في هذا السباس اللي بقى لي هنا غنقول ليه التمثيل. اذا لا بغيت نمثلها كنت قلت لكم هذا الموضوع هو اللي دويت عليه وقلت لكم اخوتي نطبقوها في التمرين وغتفهموها مزيان. ملي تنقول كان الموجه ضاربه 4 شنو هي اللي ضاربه 4؟ واش الوسط الموجه الطرف الاخير ديالها ولا المقدمه ديال الموجه؟ ملي تنقولوا على 4 سنتيمتر راه كنهضروا على مقدمه الموجه اللي ضاربه ديك 4 سنتيمتر، يعني النقطه ام او هذا الطرف هذا القدامي ديال الموجه ديالنا. يعني انا من نبغي نمثلها راه 4 سنتيمتر راه ضاربها المقدمه ديال الموجه. هنا فين كاين المقدمه ديال الموجه في 4، يعني خصني نرجع هنا مارشاريا. ولكن ماشي غادي نجي غنرجع اعتباطيا، لا غنحترم هذا الرمز اللي عندي هنايا في الشكل ديالي. كيبان لي طالعه بواحد ونص ونازله بواحد ونص. هذا طالعه بواحد ونص، ها هو النص هنا طالعه بواحد ونص ونازله بواحد ونص، يعني خصني نحترم داك الترميز. غادي ندير انا طالعه بواحد ونص ونازله بواحد ونص، وها هو شكل الموجه خلال تلك اللحظه تفتحها. وكان كون ضمنت النقطه ديالي ديال هذا الفرض هذا كامله ما سقلت فيها حتى سؤال. وبيان سور اخوتي السؤال 7 تيقول لك اختار العلاقه الصحيحه من بين واحد المجموعه د العلاقات اللي وعدت. كيبان لكم اخوتي قدامكم في هذه القضيه راه كنت شرحتها لكم مزيان وقلت لكم بانه كيقول لك اختار العلاقه الصحيحه. ها هما العلاقات قدامكم هنا اخوتي. ففي الايكغيك اس كتكون الايكغيك ام تي زائد طو، وفاش كتبدا بالايكغيك ام راه كدير الايكغيك اس تي ناقص طو. اذا كما كيبان لكم اخوتي قدامكم نيت هنا في الشاشه، ففي هذه العلاقه الاولانيه بدا كتبان لي غلطه. هذه مباشره غلطه. علاش غلطه؟ لانه اصلا التاخر الزمني اللي خدامين به تما 0.4. حنا كنعرفوا ان التاخر الزمني ديالنا هو 40 ملي سكوند اللي هو 0.04. يعني هذه اصلا غلطه، هذه حيدها عليا. راه شوفوا الاختيار الثاني كتبان لي فيه الايكغيك اس كتساوي الايكغيك ام تي زائد داك طو اللي هو 0.04. هذه صحيحه. غيبقى لي الاختيار الثالث اخوتي اللي قدامكم فيه كيبان لي هذه المره بالايكغيك ام. بيان سور اخوتي كتساوي الايكغيك اس تي ناقص طو اللي هو 0.04. اذا هذه العلاقه هي صحيحه، يعني بجوج صحاح. كتبقى لي الاخيره كتبان لي فيها الايكغيك ام الايكغيك اس، وكاين هنايا الزائد ماشي الناقص. حنا كنعرفوا بان فاش كنبداو بالايكغيك ام كتكون الحاله تما كاينه ديال الناقص وماشي الزائد. اذا اخوتي كما بان لكم في التمارين ديال الحبل كتكون بسيطه بزاف، بل درس الموجات كامل ساهل وما فيه حتى شي حاجه تقريبا ديال الخدمه. شي لا بارتي 1 ولا بارتي 2 صافي راك طرقتي مع الدرس وراك ساليتي. خذها مني نصيحه، البكالوريا هو تخدم امثله بزاف في نفس الدرس، وانا كنآمن بانه لا ضبطتي الدرس الاولاني مزيان ماشي فهمتي ضربتي شربتي غيجيوك الدروس العام كلهم تابعين وغيجيوك كلهم ساهلين. البديه هي اللي صعيبه والبديه هي كلشي. داكشي علاش قلت لك ركز لي على الدرس الاولاني مزيان. لا بارتي الاولى لا بارتي الثانيه كانوا شاملين للدرس، خدمت معكم فيهم كاع الحالات ديال الدرس، بل حتى هاد لا بارتي هادي ديطايت معكم فيها الحاله ديال الحبل مزيان. ولكن اسمع مني نصيحه، نبقاو ديما في اي درس نخصو واحد لا بارتي. ديك لا بارتي ليش خاصها بالتمارين نكثروا فيها تمارين. ديك لا بارتي خاصها فقط بالتطبيق، نديروا فيها 2 ولا 3 ديال التمارين من داك الدرس. الا باغي تمشي للفرد وتخدم مزيان دردك عليهم في الفرد. وفي الامتحان الوطني حاول تكثر من الامثله. البكالوريا المواد العلميه هما الامثله وهما الفروض وهما الوطني تخدم بزاف. اذا تبقى لنا لا بارتي نيميرو 3 اللي خصو فقط التمارين. ولكن نعاود لك مره اخرى راه لا بارتي نيميرو 1 ولا بارتي نيميرو 2 راهم كافيك باش تخدم مزيان في الفرد. كنقول لكم اخوتي كي ديما ريبيتيشن از مادر اوف سكيلز. اي واحد كيبان لك كيتقن شي حاجه راه تقنها بساروت واحد اللي هو المعاوده. اي تلميذ تيبان لك مجتهد، اش تنقول في القسم تنقولوا مجتهد، ما تنقولوش ذكي تنقولوا مجتهد. شي مجتهد كيضرب تماره تيخدم بزاف تيعاود بزاف الامثله تيخدم امثله متنوعين باش الدرس كيشربوا. البارتي 1 والبارتي 2 نعاودهم بليزيور فوا، اين فوا دو فوا 3 فوا 10 د المرات. علاش؟ هذا اخر عام عندك. كي كنت كنقول لكم اخوتي من السيزيام التلاميذ اللي كانوا متابعين معايا من السيزيام ما عمري ما قلت لك خدم، ديما تنقول لك تقاتل. راه 12 عام د القرايه كيحددها لكم البكالوريا ديالكم. هادشي كاع اختي بالنسبه لهذا الفيديو. الله يسهل عليكم يا ربي يوفقكم في الدراسه ديالكم، تفرحوا والديكم ديك النقطه اللي نتوما كتحلموا بها. مرحبا بالانتقادات ديالكم بالافكار ديالكم بالتساؤلات ديالكم. هي عند الانستغرام ديالي غتلقاو تحت في لا ديسكريبسيون. واحد الحاجه مهمه بزاف بالنسبه للانستغرام، ملي غيقرب الوطني غنبقاو ندير لكم تما كاينه دي لايف بزاف خدم معكم في امثله مختلفين وطنيات بزاف. ولا عندك اي سؤال تواصل معايا تما كاينه في الانستغرام راه غادي نجاوبك عليه. كان معكم دريس.com. ما تنساش خليك ايجابي وخليك مقاتل على الحلم ديالك. وراه كنقولها لكم من السيزيام، الا كتحلم بشي حاجه من صغرك ومآمن بها ما تخليهاش حلم، ردها حقيقه. بون كوراج اتوس.